ايه ياسمين، طمنيني كيف الشغل؟ ماشي حبيبتي، بشوفك بالكافيه. فيني افهم ليش هيك عم تطلعي فيني؟ ابدا، بس كأنه كتران القرص والناموس ببيروت. هلا شو بدك؟ ما في شي، بس البنت جهزت الاكل، اذا بتحبي تاكلي. ما بدي اكل، اطلعي واتركيني بحالي. براحتك.